السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بموضوع جديد هو جبنة المسكربون. فهي جبنة كتير طيبة ولذيذة مثل القشطة، بتستخدم لاستخدامات كتيرة مثل مثلا الجاتو، التيراميسو، القطايف. سهلة كتير مثل ما شايفين، ما بكون إلا شغلتين. شو هنين؟ هي الكريمة الويبنج كريم، هي مثل شايفينها، هاي بتكون نص كيلو، وبدكم معلقة كبيرة حمض ليمون. هي خلصت. وطبعا لا تنسوا بصنع الجبنة بتكون ميزان حرارة. هلا نبدا بركة الله، صلوا على النبي، قولوا بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بنسخن الكريمه لل 190 فرنهايت، يعني حوالي 90 مئويه، ونتمش كل شوي بنحركها، بعدين بنضيف الحمض وبنحركها 5 دقائق، بعدين نطفي تحت النار. هلا هاي بنتركها حوالي 45 دقيقه لتبرد. هلا بنحط شاشيه بمصفايه على واعه، بنحطها بالمصفايه بنغطيها ونحطها بالبراد لشي 8 ساعات قبل ما تصير جاهزة. هاي بنغطيها مثل ما شايفين. هلا طلعتها من البراد، منظرها بغلال. هاي المسكربون التشيز هلا بنحطها بصحن له غطا مشان نحطها بالبراد لأسبوع أو أسبوعين، احنا امتى بدنا نستخدمها. إن شاء الله تجربوها بيتكم تعجبكم، سهلة كثير، ما بدها شيء مثل ما شفتوا. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا عندكم سؤال ابعتوه على اليوتيوب.